أنا اللي لفيت البلاد وطفت وشفت ألوان من العباد. أنا الشاهد على التاريخ، جيت بقلمي على طول أكتب حروف وسطور عن شعب ملى الدنيا نور، حضارة، دين، فن وعلوم، على الأرض بتزرع الخير كل يوم. اقرأ واعرف يا إنسان، كان في إيه هنا زمان على أرض مصر. النهارده مشاهدينا واحنا معاكم على ارض مصر بنواصل معاكم الكلام عن التنسيق الحضاري والمعمار اللي موجود في القاهره، ونقول القاهره الكبرى والاسكندريه كمان في فترات يعني مختلفه. اتكلمنا قبل كده على وجود المعمار والهندسه المعماريه الجميله اللي كانت موجوده في فتره الخديوي اسماعيل والملك فؤاد. هنتكلم النهارده او هنواصل بقى الكلام عن التطوير اللي حصل، التطوير اللي كان ممكن نقول ان هو كان له جانب سيء اكتر ما كان له جانب ايجابي على الشكل المعماري والزخرفي والهندسي في عماراتنا وفي منشاتنا المعماريه الموجوده في القاهره، من خلال كتاب مهم جدا هو بيعتبر طبعا تاريخ هندسي او تاريخ علمي للمعمار الحديث في القاهره، اسمه المدينه بين التنسيق والتأصيل للدكتور يحيى الزيني. والدكتور يحيى الزيني على فكره هو معماري شهير جدا جدا معروف في مصر، اشتغل في مجال المعمار لمده 70 سنه. هو طبعا كان استاذ في الجامعه، لكن هو جمع ما بين الفكر الاكاديمي والشغل العملي، لان هو قعد 70 سنه من عمره يشتغل في مجال المعمار في مصر، سواء اذا كان في حاجات في شركات خاصه او شركات حكوميه، ومنها الحاجات اللي كانت لها علاقه بالعشوائيات. عشان كده هو بيتكلم في هذا الكتاب عن خبره ودرايه كبيره جدا بالمشكله المعماريه اللي كانت او لا تزال طبعا موجوده في مصر. هنستعرض من خلال الكتاب اهم المشاكل المعماريه اللي هو اتكلم عنها، هو كانت رؤيته ايه، فكره التنسيق الحضاري ممكن تبقى ازاي، احنا بنعاني من ايه في القاهره الكبرى، سواء اذا كان في شكل المعمار، في التخطيط للشوارع، في الاعتداء على النيل، في مواجهه المواطن اللي هو اصلا فقد المذاق لاي جماليات لها علاقه بالشارع او بالمعمار او بالفن. ده كله هنعرفه من خلال كتابنا النهارده، ونشوف مع بعض الدكتور يحيى الزيني بيقول ايه. وزي ما قلنا اعزائي المشاهدين ان احنا بنستكمل حلقاتنا اللي احنا قدمناها، يمكن ابتدينا فيها من الاسابيع الماضيه، ان احنا اتكلمنا عن شكل المعمار الحضاري الجميل اللي موجود عندنا في القاهره في فتره ابتداء من فتره الخديوي اسماعيل، وبعد كده ازاي الشكل اتغير، الشكل ابتدى يبقى فيه شويه اهدار طبعا الجماليات، تحريف للذوق العام، التكدس السكاني، التغير. شفنا الصور اللي كانت موجودة في الكتالوج اللي احنا قدمناه لكم الحلقات السابقة. هنشوف دلوقتي بقى صور مغايرة تماما. شفنا في المرة اللي فاتت شفنا الجماليات اللي كانت موجودة في القاهرة، هنشوف دلوقتي بعض المساوئ والتشوهات اللي وصلتنا لحالة العشوائيات اللي احنا موجودين فيها دلوقتي، وده من خلال زي ما قلنا الكتاب اللي معانا النهاردة، المدينة بين التنسيق والتأصيل لدكتور يحيى الزيني، وهو طبعا أستاذ في العمارة. وبيسعدنا ان احنا يكون معانا اللي هيحكي لنا بقى الكتاب ده بالتفصيل ويكلمنا عنه الدكتور حسام اسماعيل، استاذ الاثار الاسلاميه. اهلا بيك يا دكتور. اهلا بيك يا ستي، اهلا بيك.
الكتاب ده في الحقيقة يعني هو زي ما قلنا ان هو تابع للجهاز القومي للتنسيق الحضاري. فبيكلموا فيه بشكل عام على فكرة التنسيق الحضاري ما بين المنشآت المعمارية اللي موجودة في مصر في فترة معينة لحد الفترة اللي احنا موجودين فيها دلوقتي، وهل هي أساءت للشكل المعماري والتنسيق الحضاري بصفة عامة ولا لا. فخلينا في البداية نتعرف يا دكتور على الأبواب المقسمة لهذا الكتاب اللي فيها طبعا أفكار ورؤى مختلفة. فتكلمنا حضرتك عن هذه الأبواب ونتكلم بشكل سريع هو عن كل باب. الدكتور يحيى زين الله يرحمه كتب مقالات كتيرة من يوم ما اتخرج من قسم العمارة كلية الفنون الجميلة، وبعدين خد دبلومة آثار إسلامية سنة 44، وبعدين سافر الخارج راح باريس وخد الدكتوراه من هناك وكده. فكان بيكتب مقالات كتيرة طول عمره في مجلات مختلفة وفي جرائد مختلفة، فجمعها لأن كان التنسيق الحضاري هو ابتدى 2006 تابع كجهاز قومي تابع وزارة الثقافة، وعملوا قانون ليه للحفاظ وإنقاذ ما يمكن إنقاذه من تراثنا المعماري. الدكتور يحيى الزيني هنبص نلاقيه هنا هو مقسم لأبواب. فأول حاجة التراث العمراني ومعنى التاريخ، الثاني البيئة العمرانية وجودة الحياة، وبعدين أثر التنسيق الحضاري والقيم الحضارية، وبعدين الفن والعمارة وحدود المسؤوليات، وبعد كده هنلاقي الباب الخامس الحدائق التراثية والتوازن البيئي، وبعدين الباب السادس البحث عن الجوهر الضائع أو الطابع الضائع. الكتاب فيه مجموعة كبيرة جدا من الصور الفوتوغرافية، في منها للحاجات القديمة أو للمباني العمرانية القديمة اللي احنا شفناها معاكم قبل كده، وفي حاجات مرسومة بشكل يدوي بسيط، لكن معظم الصور اللي موجودة في الكتاب هي صورة للعشوائية اللي كانت فيها القاهرة. نقول بداية من إيه؟ يعني هو بقى دلوقتي محدد من إمتى ابتدت العشوائية في شوارع القاهرة وميادينها؟ هي العشوائية ابتدت في نص الثاني من القرن العشرين وانتشرت في الستينات، واحنا بنعيش نتائجها دلوقتي. كان سببها ايه؟ ابتدت تظهر ازاي؟ هي قبل منتصف القرن العشرين كان الملك فؤاد اتعملت جامعة القاهرة 1908، وبعدين كبرها الملك فؤاد هو بفلوس أخته فاطمة. تمام. بعد كده الملك فاروق عشان يخف الضغط على جامعة القاهرة من الأقاليم المصرية كلها ابتدى يفتح جامعة اسكندرية، وعمل أمر يعمل جامعة محمد علي اللي هي جامعة أسيوط فيما بعد، بس جت الثورة فما تنفذش الأمر ده لسنة 58. بعد كده ابتدى يفك السادات شويه، لان كانت القاهره ازدحمت فعلا عشان الجامعه لما بقت ببلاش بالذات من سنه 64، وبعدين بعد التأميمات اللي حصلت سنه 62 كميه العماله زادت في المصانع والشركات. ابتدى خريجين الجامعه بيشتغلوا، ابتدى كذا، فدي كلها ابتدت تفك. السادات فك بطريقه ثانيه، ان ابتدى الجامعات ينمي الجامعات الاقليميه، فهنلاقي في عصره طلع جامعه المنصوره، جامعه الزقازيق، جامعه المنيا. يعني فكره وجود يعني حاجه بيتكتل عليها من ناس من الاقاليم، هي دي كانت السبب الاساسي كانت بدايه الهجره، ما كانتش للحاجات الحياتيه او المعيشيه يعني. لا يعني فكره حكايه ان هم يجوا يشتغلوا في القاهره مثلا دي كانت فرصه عمل ولا دي متاخره شويه؟ لا دي كانت متاخره شويه لسبب ان كان كل الريف سواء في الصعيد او في الوجه البحري كان كله عباره عن تقريبا ممكن نقول باللفظ الحديث مستعمرات. كانت عباره عن عزب وكميات اراضي كبيره بيملكها فرد، الفرد ده بيشتغل عنده الناس كلها، فالناس كلها كانت عندها شغل. هو اللي مسؤول عنهم، ولادهم اللي بيخش الكتاب يفلح منهم كان بيعلموا. الحياه بتاعتهم الاكل الشرب، جواز البنات على محصول القطن، كذا. فكان الناس كلها مشغوله. لما جه الاصلاح الزراعي اتفتتت الملكيه الزراعيه، وبعدين مجانيه التعليم هي كانت لغايه الثوره طه حسين
عمل سنه 50 التعليم الاساسي اللي هو الابتدائي، لان ده اللي هو كان الماء والهواء، ان الناس كلها تعرف تقرا وتكتب. كان زمان بيعرفوا يقراوا ويكتبوا عربي وانجليزي مش زي دلوقتي. فده كانت مجانيه. لما اتكمل بقى مجانيه التعليم، وبعدين سنه 64 اتعملت الجامعه مجانا، فابتدت المدن وبالذات مدينه القاهره تزدحم مع التامين بتاع المصانع والشركات، والناس بقت تيجي. وبعدين كان الحزام اللي اتعمل حوالين القاهره واسكندريه والمدن الكبيره، احزام عشان يكونوا من المصانع، عشان يكونوا قوى الشعب العامله زي ما كانوا بيقولوا. فده زحم المدن بتاعتنا. تمام. دكتور حسام، كلمنا عن مصطلح فلحنة القاهرة اللي اتكلم عنها الدكتور يحيى الزيني. كان يقصد بيه ايه؟ كان يقصد بيه العشوائية اللي حتى في التصرفات بتاعت الناس، مش أيوة. بس كمباني او كذا، لا التصرفات بتاعت الناس. يعني مثلا هتلاقي صورة عند حضرتك عربية كارو فكك الحصان بتاعها في وسط الشارع وسايب الحصان ياكل. هتبص تلاقي الباعة الجائلين كل واحد قاعد له بقفص ولا قفصين. فكرة احتلال الميادين والشوارع عشان فرض البضاعة والعرض والندى عليها بصوت عالي والكلام ده كله. لأن هو بيبقى البني آدم منهم جاي من الصعيد أو جاي من الأرياف، هو ما عندوش شغل، فبيشوف أي شغلانة يقدر يمشي بيها. فابتدت ظاهرة الباعة الجائلين. يعني كانت الباعة الجائلين زمان يعني كان سيد درويش، عبد الوهاب وغيرهم من المغنين والملحنين كانوا بياخدوا ألحان من بق البياعين قبل كده الجائلين، لأن كان في نظام اللي هو ماشي بعربية ده وكذا بيغني على بضاعته. إنما دلوقتي ما بقاش فيه ده، بقت فيه عشوائية كتير وما تقدرش تشيليه من الشارع. تصرفات الناس يعني ممكن انت دلوقتي يعني الشكل العام للحياه اتغير. رقي الشوارع، شكل بالزبط. المباني، شكل البنى، بالزبط. شكل المواطنين اللي ماشيين في الشارع وطريقه كلامهم اتغيرت بسبب الهجره اللي حصلت من الريف للمدينه. من المناطق المختلفه هم جم بطباعهم وعاداتهم وطريقه معيشتهم. في حاجه كمان طلعت فرضوها على القاهره. في حاجه طلعت في الستينات اللي هو عايز يبقى الشعب كله طبقه واحده. ربنا خلقنا طبقات، فما ينفعش. ففي طبقات طلعت من تحت خالص طلعت فوق مع التعليم ومع كذا ومع كذا. في الطبقات اللي فوق كلها نزلت تحت. اللي عرف يخرج بره عرف. ده حصل، ده عملت خلل في المجتمع نفسه. الخلل اللي احنا عايشينه لحد دلوقتي. يعني دلوقتي بص تلاقي كل واحد محافظ على شقته نظيفه وزي الفل. انما ممكن يرمي الزباله من الشباك او على عتبه بابه. مفيش مشكله، دي عتبه الباب بره البيت خلاص. فدي مشكله. امشي في الشارع هتمشي في سلوكيات الناس ماشيه يزقوا في بعض. يعني كلمه ميرسي يا ريت تزق بس حضرتك. أيوة. يا ريت على تزق بس يعني. يا ريت يعني مثلا ميرسي بتاعت عبد الوهاب بقت اخلاق الزحمه دلوقتي. سوري ما اعرفش ايه دلوقتي. عفوا ما فيش ده دلوقتي يعني. كل واحد بيتصرف على كيفه. هو حتى يا دكتور يعني دكتور يحيى اتكلم وعلق حتى على اشكال اليافط اللي موجوده دلوقتي. أيوه. على المباني الاثريه، المباني القيمه، المباني الحديثه. أيوه. اي تاجر، اي واحد معدي عايز يحط اي يافطه يبيع اي حاجه يلزقها في وش الاثر كده، وحتى ما حدش بيحاسبه وما حدش بيعمل. وعلى اكبر الشركات واكبر يعني بص شوف الشركات الكبيره اللي موجوده دلوقتي حاطه اليافط بتاعتها ازاي. مش هنقول على دكانه صغيره. كل واحد بتاع عصير ولا بقال ولا بتاع، شوف اليافطه اللي بيعملها. وللاسف بيبوظوا. يعني احنا كنا بنتميز بالعماره بتاعه البحر المتوسط اللي هي بتاعه القرن 19 لحد منتصف القرن العشرين. كنا ماشيين مع العالم كله في الوقت ده بالطرز المعماريه المختلفه. حصل دروب. بص كده على الزخارف اللي كانت موجوده طبعا المعماريه، على الشكل الجمالي في التصميم نفسه. فدلوقتي باظت كلها باليافط. يعني احنا قدرنا من خلال التنسيق الحضاري نعمل شكل للتكييفات بس في مصر الجديده، ان احنا نعملها زي صندوق كده يعني يتماشى مع الواجهات. انما في بقيه الحتات مش قادره تعملي. يعني طبعا امشي كده مثلا في شارع التتويج في اسكندريه. شارع التتويج ده اللي هو بيسموه دلوقتي محمد كريم، وفي وسطه المرسي ابو العباس. ده كان المفروض
من ايام الملك سلطان حسين، واظن عباس قبليه، عباس الثاني، كان بيمشي فيه لحد ما يوصلش راس التين. فهتبص تلاقي العمارات القديمه كلها على الصفين كلها فيها زخارف ورود، بيحتفلوا بالشخص اللي رايح يتوج ده. هو كان اسمه شارع التتويج. تعالي اتفرجي بقى حضرتك على مداخل العمارات وواجهات العمارات اللي فيها احلى الزخارف بتاعت الباروك والركوكو. ايه اللي جاري لها دلوقتي؟ اللي مستخبي ورا اليافطه، اللي اتكسر، اللي اتعمل. وامشي هنا اللي في وسط عليه البلد، دش، اللي عليه اريال، اللي عليه وامشي هنا في غسيل. وسط البلد، امشي هنا في وسط البلد. يمكن ده يخلينا الجزء اللي هو بيتكلم فيه الملاك، يعني هو هنا يمكن بيوجه كلامه في جزء من الكتاب للملاك، بيقول يعني الملاك اللي هم اصحاب بقى دلوقتي العمارات التراثيه القديمه اللي فيها زخارف، اللي فيها اشكال معماريه مش متكرره، هو شايف ان هم اساءوا برضو للعمارات ده. لا، اصل دي مشكله تانية. اولا من ساعه ثوره 52 كان في مصادرات كتيره للعمارات دي، بالذات بتاعت العائله المالكه وبتاعت كبار القوم في الوقت ده، اللي هي في وسط البلد كلها. ففي شويه راحوا، وكان في تبع الشركات الاجنبيه اللي كانت موجوده في مصر. دي كلها اتصادرت.